مع فضيلة الشيخ محمد بر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، فإنك تعلم ولا نعلم، أنت علام الغيوب. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. أما بعد، فقد ابتلينا بمحبة المال. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: وتحبون المال حبا جما. وهذا من أكثر ما يشغل الناس اليوم، بحيث لو جلست في مجلس من مجالس الناس، من مجالسنا، ولو خالطت مجتمعا من مجتمعاتنا، لوجدت جل الحديث أو لوجدت أكثر الحديث يتعلق بالمال، بجمعه، بكسبه، بمعرفة الوسائل لتحصيله. الله تعالى يقول: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. ذلك متاع الحياة الدنيا. فهذا ابتلاء واختبار من عند الله عز وجل. جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يهرم ابن آدم وتشب منه اثنتان: الحرص على المال والحرص على العمر. الإنسان تيكبر في السن، هذه حقيقة معلومة لا تحتاج إلى توضيح. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك تبقوا فيه جوج ما تكبروش في الإنسان، تبقى شاب، يبقى شابا في هاتين المسألتين: الحرص ديالو على المال والحرص ديالو على البقاء. وفي الصحيحين أيضا
يقول عليه الصلاة والسلام: لو كان لابن آدم واديان من ذهب لابتغى ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. الإنسان عنده جوج الودان ديال الذهب ديال المال، غادي يبغي ثلاثة، ولا عنده ثلاثة يبغي أربعة. شنو هو اللي تيحبس الإنسان من هذا الطمع؟ هو التراب، أي الموت، القبر. ويتوب الله عز وجل على من تاب. عباد الله، المال في الحقيقة مال الله. الواحد فينا يقول عندي وغادي ندير وغنكسب ونجمع. أنت لم تفهم حقيقة وجودك. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. فالمال حقيقة هو مال الله. الله عز وجل استخلف عباده في هذه الأرض، اختبرهم واستخلفهم في هذا المال لينظر كيف يعملون، ثم بعد ذلك سيسألهم كيف اكتسبوه وكيف أنفقوه. سيسألهم الله عز وجل عن مصدر هذا المال وفيما أنفقوه. لا بد من هذا السؤال. ولهذا السعيد من جمع المال من حله من حلاله وأنفقه في مرضاة ربه وفي ما يريده سبحانه وتعالى، وأحسن التصرف وأحسن الاستخلاف. هذا يجيبه الله عز وجل، يكرمه بحسن سلوكه وبحسن تصرفه، فيكون ذلك سببا لسعادته. ومن جمعه من حرام وأنفقه في حرام كان سببا لشقائه ولعذابه، عوقب بسبب سلوكه وبسبب تصرفه. نعم، الله عز وجل يسألنا كما قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن شبابه فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالله عز وجل استخلفنا في هذا المال. علينا أن ننتبه. المال مال الله، والمال نعمة من الله تعالى ينبغي أن توضع في مكانها. قال أهل العلم وهم يتكلمون عن الابتلاء وعن الاختبار وعن التعلق بالمحبوب، وهم يبينون سر الابتلاء، يوضحون كيف ينبغي للمؤمن أن يترك أمورا لوجه الله تعالى، فقد اختبره الله تعالى في ذلك، كما وقع للأنبياء وللمرسلين وللمؤمنين وللصالحين والمؤمنات، كذلك كما وقع لسيدنا إبراهيم مع ابنه، وكما يقع لنا مع المال. فلهذا ترك المحبوب يبرز لنا معنى عظيما من معاني العبودية لله تعالى. فإن تعبيد الناس لله، يعني متى تترك واحد الأمر، تترك أمرا لله، هذا تتجلى فيه العبودية ديال الله سبحانه وتعالى، تتبان بأنك عبد ديال الله خاضع الأوامر والمنهج ديال الله عز وجل. ولهذا من ترك المحبوب طلبا لرضا علام الغيوب فإنه يكون من المؤمنين الأتقياء. ولهذا جاءت حكمة الزكاة في هذا السياق، في سياق الابتلاء وفي سياق ترك المحبوب لله عز وجل. والذين هم للزكاة فاعلون. لاحظوا، والذين هم للزكاة فاعلون، يفعلون أمورا كثيرة، يفعلون ترك المحبوب، لأن الزكاة فيها ما فيها من الأعمال، تتضمن حسابا وتقديرا واجتهادا وتوزيعا وإيصالا وإلى آخره. فإذا هم يفعلون الزكاة، ولعظمتها ولقدرها ولمكانتها
جاءت هذه العبادة مقرونة مع عبادة أخرى من أجل العبادات مع فريضة الزكاة. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة دائما، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا. إذا ما تقدمه من الزكاة من الصدقة إنما تقدم الخير لك يوم القيامة. الله عز وجل غني عن عبادتك، غني عن مالك، غني عن طاعتك، أنت المستفيد. ولهذا صلى الله عليه وسلم قال داووا مرضاكم بالصدقة، يقول عليه الصلاة والسلام. الزكاة أيها الإخوة الكرام قد اعتاد الناس، وهي عادة طيبة، أن يخرجونها في محرم في بداية العام، فلهذا نذكر بها وببعض أسرارها. الزكاة عباد الله دليل على تقوى العبد وأنه من المتقين. الزكاة سبب في دخول جنة رب العالمين. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا، وقف الهرث عندنا، من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. إذا من أراد الجنة، من أراد أن يفوز بصفات المتقين، فعليه بأداء الزكاة وعليه أن يكون من المتصدقين. جاء في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني بما يدخلني الجنة. فقال عليه الصلاة والسلام تعبد الله لا تشرك به شيئا، التوحيد، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. إذا ذكر الزكاة، فالزكاة توصل إلى الجنة، إلى رضوان الله عز وجل. ولهذا قال أهل العلم كما في القرآن الذي يحرص على أدائها هذا يقدم مانعا يوصله إلى جهنم نعوذ بالله. الزكاة تبعد الإنسان من النار كما قال عز وجل وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. سيجنبها الأتقى، فإذا هو تقي يخاف من الله سبحانه وتعالى ويتقي بزكاته وبصدقته عذاب الله ويتقي جهنم نعوذ بالله. كذلك الزكاة إخراجها تستجلب رحمة الله سبحانه وتعالى. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. أولئك سيرحمهم الله. ولهذا الذي يزكي يطهر قلبه من الشح، من البخل، من الأمراض الخبيثة. نعم، يملأه بالرحمة، بالإيمان، بالتوحيد، بمحبة الله عز وجل. يعلم أن ماله لله وأن حياته لله وأنه كله لله سبحانه وتعالى. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها، من معانيها التزكية، التطهير. نعم، ولهذا جعل الله سبحانه وتعالى أسباب الاستخلاف، جعل من ذلك الزكاة، جعل إخراج الزكاة من أسباب الاستخلاف في الأرض. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. الذين إن مكناهم. إذا أردت التمكين، إذا أرادت الأمة التمكين في الأرض عليها أن تحرص على تنظيم الزكاة، على إخراج الزكاة، على إعطاء الحق للفقراء والمساكين والمحتاجين. جاء في الحديث الصحيح في الصحيحين يقول صلى الله عليه وسلم ما من يوم يصبح فيه العباد إلا وينزل ملكان من عند الله تعالى يقول أحدهما اللهم أعطي منفقا خلفا، ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. ما من يوم ينشق فجره إلا تنزل جوج الملائكة من عند الله، واحد يقول سيدي ربي هذاك اللي تينفق
أعطيه يعني الخليفة، يعني خلف ليه في هذاك الشيء ينفق، فتيخلف ليه الله سبحانه وتعالى بالبركة وبالتيسير. وتقول الآخر يا سيدي ربي هذاك الذي يمسك بخيل شحيح ما يعطيش ما يعاون شيء، أعطيه التلف لذاك المال، وحتى إلا بقى ليه المال ما فيه شيء بركة، ما تنتفع شيء به. ولهذا يقول صلى الله عليه وسلم في حديث أبي كبشة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة أقسم الله عليهن وأحدثكم بحديث فاحفظوه: ما نقص مال عبد من صدقة. هذا يقين المؤمن، هذا اليقين الذي نحتاجه. ما نقص مال عبد، كما في الرواية: ما نقص مال عبد من صدقة. إياك أن تعتقد أن المال ينقص فهو يزيد والله تعالى يبارك فيه. جاء في صحيح مسلم، وأختصره لضيق الوقت، في حديث طويل أن رجلا في بداية الحديث بين رجل بفلاة من الأرض في صحراء، فسمع، الحديث صحيح في صحيح مسلم، صوتا في السحاب يقال: اسقي حديقة فلان. غادي في الصحراء تحكي النبي صلى الله عليه وسلم، فاسمع واحد الصوت في السحاب، في سحاب ممطر ينزل منه الماء، تيسمع الصوت يقول: اسقي حديقة فلان، نزل تما الماء. فتعجب. في آخر الحديث جاء الرجل فسأل عنه، قال: يا عبد الله ما اسمك؟ قال: فلان. فسمع ذلك الاسم الذي سمعه في السحاب، فأخبره بالخبر. قال: ما تفعل؟ وقد سأله قبل ذلك: ماذا تريد من اسمي؟ فأخبره بالقصة بأنه سمع صوتا في السحاب يقول: اسقي حديقة فلان. فقال له: أما وقد قلت وقد أخبرت وأعلمت بذلك، فإني أخبرك. قال: أنظر ما يخرج منها من الأرض، ما يأتيه من النعيم، فأتصدق بثلثه، وآكل أنا وعيالي ثلثه، وأرد الثلث إليها، أي يصلحها ليخرج الباقي في المستقبل. فإذا نال هذا الفضل بماذا؟ بالصدقة، بأنه يخرج زكاة ماله. ولهذا توعد الله سبحانه وتعالى الذي لا يخرج الزكاة بالعذاب الأليم: يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، أي الذهب والفضة، تحمى عليهم في نار جهنم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. يوم يحمى عليه في نار جهنم. قال أهل العلم سبحان الله العظيم، وهذا منهم الشيخ الشعراوي، قال لك: المسكين يأتي إلى الغني ربما يسأله الصدقة، وهذا الغني قد يكون بخيلا ما يبغيش يعطي، فمن يطلب منه الصدقة يلتفت برأسه. فلهذا بدأ القرآن بالجباه فتكوى بها جباههم، ثم قال جنوبهم. بعد ذلك يريد أن يفر تيعطيه بالجن، ثم بعد ذلك ما تعطيه شيء من الرداع وتمشي بحاله فتعطيه بالظهر. فجاء هذا الترتيب: الجنوب، الجباه والجنوب ثم الظهور. وفي الحديث الصحيح يقول صلى الله عليه وسلم: من أتاه الله مالا لم يؤتي زكاته مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع. قال العلماء: الحية السوداء. وأقرع قال: ذهب شعره من كثرة السم، من كثرة الإذاية. له زبيبتان، قالوا نقطتان يعني سودوان، وقيل نابان. يأخذ يعني الذي لا يزكي بلهزمتيه بشدقيه. ثم تلا قول الله عز وجل: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، يطوق من عنقه. نسأل الله السلامة والعافية، نسأل الله تعالى أن يوفقنا لطاعته، والله يقول الحق وإليه السبيل، والحمد لله رب العالمين. La louange est à Allah, nous le louons subhanahu wa ta'ala, nous recherchons son aide, nous recherchons sa bonne guidée,
Nous le remercions, nous demandons qu'il nous pardonne et nous repentons à lui. Nous demandons que Allah nous préserve du mal de nos âmes et de nos mauvaises œuvres. Celui que Allah guide, nul ne peut l'aguerrer, et celui qui l'égare, nul ne peut le guider. La louange est à Allah qui a fait que les zakat soient purificatrices pour les âmes. Une purification est une bénédiction pour elles. Il a ordonné à ses esclaves de la donner par miséricorde envers eux. Il a fait l'éloge de ceux qui la donnent et il leur a promis une récompense imminente. Il a menacé ceux qui s'abstiennent de la verser d'un châtiment douloureux, puisque l'or ou l'argent qu'ils auront épargné et pour lequel ils n'auront pas versé la zakat sera chauffé à blanc dans le feu de l'enfer, et leur front, leur côté et leur dos en sont brûlés. Je témoigne qu'il n'est de Dieu que Allah, qu'il est le Dieu unique et qu'il n'a pas d'associé. Ainsi, il n'y a pas d'être qui soit comme son être. Il n'y a pas d'attribut qui soit comme ses attributs. Il n'y a pas d'acte qui soit comme ses actes. Il exemple d'imperfection. Absolument rien n'est pareil à lui. Je témoigne que notre maître Sidina Mohammed est son esclave et son messager. Oh Allah, honore et élève davantage en degré Mohammed sallallahu alayhi wa sallam d'un honneur et d'une élévation en degré par lesquels on demande que nos affaires soient réglées. Nos tourments soient dissipés et préserve-le ainsi que ses proches musulmans d'une grande préservation. Esclaves de Allah, je vous recommande ainsi que moi-même de faire preuve de piété à l'égard de Allah. Al-Ali al-Qadir, lui qui dit dans un verset explicite de son livre وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَها فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ce qui signifie, ce qui thésaurise l'or et l'argent et ne les dépense pas dans la voie que Allah a créée, annonce-leur un châtiment douloureux le jour où ils seront brûlés en enfer et où leur front ainsi que leur côté et leur dos en sera brûlé. Voici ce que vous mettez de côté pour vous-même goûter à ce que vous amassiez. Mes frères de foi, beaucoup de gens ne versent pas la zakat, ou bien on verse une partie mais moins que la part obligatoire, ou bien la donne à des gens qui n'y ont pas droit. Celui qui est responsable, mukallaf, et qui possède un bien sur lequel la zakat est obligatoire, doit apprendre les détails qui s'y rapportent. Celui qui fait preuve de manquement en cela, c'est-à-dire qui n'a pas appris les sujets de la zakat qui lui sont obligatoires d'apprendre, et a failli à s'acquitter de la zakat qui lui est obligatoire de verser, alors qu'il se rattrape avant qu'il ne soit trop tard. Car s'abstenir de payer la zakat compte au nombre des grands péchés. Retarder son versement par rapport à son temps sans excuse est également un grand péché. Comme l'a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, La'anallahu akil al-riba wa muwakkilahu wa mani' az-zakat. Chers frères de foi, celui à qui Allah a accordé des biens et qui ne s'acquitte pas de sa zakat, son bien au jour du jugement lui sera présenté sous forme d'un serpent énorme qui l'étouffera et lui dira « C'est moi ton bien, c'est moi ton trésor ». Chers frères, chères sœurs, au jour du jugement, Allah fait que ceux qui ont fait preuve d'avarice et se sont abstenus de payer la zakat porteront un collier qui en sera leur coût. Allah tabaraka wa ta'ala dit ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Ce qui signifie que ceux qui ont été avares des biens que Allah leur a accordés ne pensent pas que ce sera un bien pour eux. En réalité, ce sera un mal pour eux. Leurs biens les étoufferont au jour du jugement. À Allah revient la possession des cieux et de la terre, et Allah sait tout ce que vous faites. Alors prends garde, mon frère musulman, traite de ce genre-là, soit plutôt au nombre de ceux à propos desquels Allah dit رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Ce qui signifie des hommes qu'aucun commerce ni aucune vente ne détourne de l'évocation de Dieu, de l'accomplissement de la prière ou de l'acquittement de la zakat, et craignent un jour dans lequel les cœurs et les regards seront animés de crainte. Craignez Dieu, ô vous, esclaves de Dieu, donnez ce que Allah vous a ordonné de donner avant qu'il ne soit trop tard, avant que ne vienne un jour où ni les biens ni les enfants ne seront d'aucune utilité, sauf pour ceux qui viendront avec un cœur sauf de toute mécréance. Allah tabaraka wa ta'ala dit وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Et donnez de la substance que Allah vous a accordée avant que ne vienne à l'un d'entre vous la mort, et qu'il ne dise Seigneur, si tu me donnais encore un court répit, je donnerai de la zakat et je serai un nombre de vertueux. Mais Allah ne retarde le terme de personne lorsque son terme est venu. Allah sait absolument tout de ce que vous faites. Au Seigneur, je demande à Allah qu'il nous accorde la réussite pour accomplir ce qu'il a créé. Au Seigneur, guide-nous parmi ce que tu as guidé, préserve-nous contre tout mal parmi ce que tu as préservé. Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira umurana wa yaghfira dhunubana wa an yatawalla umurana. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. A'inna bima anta ahluhu wa la tu'amilna bima nahnu ahluhu. Ya ahla taqwa wa ahla maghfirah. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له الحق علينا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. اللهم رب الناس أذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم نسألك من الخير ما سألك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم يا فارق الحب والنوى أعط كل واحد منا ما نوى فوق ما نوى يا غاية المنى. اللهم يسر أمورنا. اللهم دبر لنا فإننا لا نحسن تدبير واختر لنا فإننا لا نحسن اختيار. آمين آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.